السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهادة الإمام موسى بن جعفر عليه السلام، اكو واحد هاي الكافتريا، شوفوها كافتريا شناشيل اللي هي باب المطار. هذا تعدى وسب الإمام عليه السلام، الإمام الكاظم عليه السلام. تبع الكاظم هو مات، احنا شنو دخل؟ ها؟ الكاظم هو مات، احنا شنو دخل؟ ابن عمي ابن خال الكاظم. هذا الكاظم وين صاير؟ كاظمكم هذا مو كاظمنا. شنو يعني انه ما فاهم ما شنو؟ هو مات، احنا شنو دخل؟ لا اصلا انا على ابوك. لا تخلونا اسب الائمة واحد واحد، ها، واسب الرئيس مالتهم هم ثانيين. طبعا صورت هذا المقطع يوم 26 رجب، يعني بعد شهادة الإمام بيوم. سمعنا أنه تم اعتقال هذا المدعو علوش اللعين اللي سب الإمام الكاظم، وأغلق هذه الكافيه. لكن إن شاء الله احنا راح نشوف شنو إجراءات الحكومة. يعني تكتفي الحكومة بغرامة وبتعهد وبعدين ينفتح الكافيه، يصير لنا كلام آخر، أو هذا الإجراء راح يكون رادع. فلكل حادث حديث إن شاء الله تعالى. اليوم سجلت هذا المقطع وراح ننتظر إن شاء الله بالأيام الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.